بالوعرة. مرحبا بكم في حلقة جديدة تاع الواعره. اليوم جبنا الشيف كريم سيريلاني، عنده concours مع un chef اللي هو الشيف شمشم في l'émission اللي اسمها Chef des chefs. Chef des chefs، اليوم حلقة جديدة وتحدي جديد. النجوم جونا دايما من l'international. عندنا الشيف شمشم اللي جانا مباشرة من باريس. اليوم راهو معايا على يميني وعلى يساري شكون معنا؟ Bien sûr chef اللي تعرفوه في الجزائر عبر الشاشة الصغيرة وشروق تيفي وبنا تيفي، كريم سيغيلاني. اليوم راح يكون تحدي صعب. راح قبل ما نلونسي le top chrono راح نبداو نشوفوا واش جهزوا لنا كريم سيغلاني في الفقرة الاولى اللي هي المقبلات. اليوم راح نديرو في المقبلة نديرو dôme de saumon farci، وراح نستعمل un ingrédient un peu mystère اللي هي la feuille d'or، نخدمو بالذهب. اليوم تحدي راح يكون صعب. خلينا نشوفوا الشيف شمشم واش موجد لنا في المقبلة تاعو. مرحبا بك شيف شمشم. مرحبا بك، ميرسي. انا راني موجد un plat، c'est l'entrée، la courgette déstabilisée dans le fiole. Donc c'est un plat, on va déstabiliser la courgette. Donc je vais utiliser des déstabilisateurs. Les ingrédients كاع هنا et qu'on commence. Alors كيما شفتوا مشاهدينا، اليوم راح نديروا مع شيف شمشم la courgette déstabilisée، ولا مانيش غلطه؟ انا هاد les plats ما نعرفهمش. ومعنا الشيف كريم سيغيلاني اللي راح يوجد لنا un dôme de saumon avec la feuille d'or. نبداو دركا، خلينا نقولوا top chrono. Bien sûr كما تعرفوا مشاهدينا عندهم 20 دقيقة باش يوجدوا هذا التحدي. هذا التحدي الشيف كريم راهو مركز مع le dôme تاعو la feuille d'or، بالورقة تاع الذهب، والشيف شمشم شيف شمشم تقدر Oui. تهضر لنا كيفاش راهو يصرى هذا التحضير تاعك؟ C'est le déstabilisateur. Donc هنايا بالفحم. كما تشوفي. Non, c'est du charbon asphyxié. Donc, le charbon asphyxié, il sert de camouflage pour les. Pour déstabiliser la courgette. Exactement. هاد la recette انت اللي اخترعتها ولا؟ Oui, c'est ma création. شيف كريم، كيفاش راهم التحضيرات معاك تاع le dôme؟ Bien، راني في المونتاج تاع l'assiette، درت la crème de concombre، دوك نحط ال dôme في الوسط، ندير une garniture poivron jaune، فلفل اصفر، voilà، il est un peu doux باش تكون une harmonie، يعني في ال palais يكون l'harmonie des goûts كيما راكي تشوفي هكذا. Bien sûr chef شمشم اللي جانا من باريس، chef étoilé جانا من فرنسا ويجهز لنا une recette اللي à vrai dire صعبة بزاف نقدروا نفهموها. Là, c'est la brochette de banane. La brochette de banane, vu que banane غالي, donc de préférence l'Algérien ياكلو هكذا comme brochette بالعقل، en plus بالقشور باش يشبع. مع شيف شمشم ال plat راح يكون Succulent. ولا on peut dire exquis, pourquoi pas. شيف واش بيه الشيف؟ واش بيه الشيف؟ نقدروا نوروا المشاهدين le plat الشباب اللي راهو يوجد فيه الشيف شمشم، و accompagnement معاه les brochettes تاع البنان بالقشور اللي قال لكم باللي لازم تاكلوهم بالقشور puisque البنان ولا بزاف غالي في الجزائر. اسمح لي. واش دير؟ Ça, c'est l'utilisation d'eau. Parce que C'est infect واش درت؟ Non, c'est pas infect. C'est هذاك l'eau وجدته ça fait 2 jours. J'étais là, ça fait 2 jours نوجد في هذاك الماء. Ça fait 2 jours انت درت الماء والصابون باش تموي به. C'est pas ما C'est un bouillon, c'est un bouillon. Confirme. C'est de l'eau yaourtée. C'est de l'eau yaourtée. انت شاف ياك؟ انا نهضر معاك شاف. ما نهضرش معاك انا. تفهم عربية ولا كي تجيك الفرنسا تفهم عربيه؟ ريم غزالي. Déjà le plat راح يعاود يبرد. انا كش ما درت له باش يبرد. مسيو، هاد le plat, je te signale, à Paris, ابراهيموفيتش كي كان à Paris كان يجي spécialement على جالو ياكلو. Ah oui. في le resto. يجي ياكل عندك ابراهيموفيتش؟ Oui. على بها راح لانجليزا. الوقت راهو يدور و les chefs راهم يتحداو شكون راح يربح معانا المليون في اول تحدي. والشيف شمشم راح تكون عنده des difficultés parce que طاح له ال plat تاعو، لازم يعاود يديرو. OK. D'accord, OK، عندك 10 دقائق يا الشيف شمشم باش تعاود تلحق على التحدي. Il va refaire quoi؟ معليش معليش، ركز على ال plat تاعك شيف كريم، و بالك الزيت راهي شوية هنا. هذه la pression كي تطلع والتحدي كي يكون. هذا اليوم راح تكون حلقة نارية بصح. ريم، مانيش فاهم، ما فهمتش. Chacun il a ses ingrédients, non؟ Il va pas faire la même recette. هذا ما يعرفش يمس هادو. دوك ما تكفينيش، انا كيفاش نخدم؟ ياك c'est un chef, normalement داير حسابه منه. طاح لي ال plat، طاح لي ال plat monsieur، طاح لي ال plat. شنو هذا؟ وشنو هذا؟ فرينه هكذا. شوفي، نتفاهموا حاجه، soit نكملوها كما لازم الحال، soit on coupe، انا نروح، انا ما نضيعش وقتي مع عباد هكذا. كريم، قلت لك على وجهي. لا لا، دوك انا public يعرفني، على بالهم واش مالف. Laisse-le partir ريم، ريم, vas-y, laisse-le partir, laisse-le partir. Jury, jury هو اللي يحكم. Laisse-le partir, laisse-le partir. ايا OK, c'est bon, c'est bon, on est prêt. صح صح، c'est bon. ما نعرفوش سيد، خلاص، c'est bon, normal, normal, normal. دوك انا حكمل l'émission بال stress، على بالك معاه. ما ريم، laisse-le partir. Allez, خلاص, c'est bon. Laisse-le partir, laisse-le partir. اي. ايه bien sûr، باش تربح. S'il vous plaît, jeune homme، احترم نفسك. خلاص، c'est bon، خلاص، s'il vous plaît، هيا هيا. s'il vous plaît، روح. ايه خلاص. اقسم بالله لو كان ماشي ريم، والله العظيم ما نزيد معاك دقيقه. Bon, soit تجيبي لنا، soit تجيبي لنا un vrai chef. Plateau, s'il vous plaît، مانيش نتحكم في البلاطو تاعي، انا je suis l'animatrice, s'il vous plaît. بركاونا من الهضرة الزايدة دركا، s'il vous plaît، خلونا نخلصوا هذه. دوك 20 دقيقة حصلنا فيها ولا خلاص. واش كاين؟ Jeune homme، ما تزيدش تدخل لينا في les هادو وسمو، ماذا بك ما تدنا شوية ليها، درنا شوية ليها، s'il vous plaît. Voilà, c'est كريم. انا نروح، c'est bon, c'est bon. Monsieur, vas-y, vas-y, vas-y. كريم. Heureusement, heureusement. او عندك. Je vais la terminer tout seul. Heureusement, heureusement. كريم. تاخذ رايي، un conseil. الباب من الباب. تاخذ رايي. افتحوا له الباب، ميرسي. نعطيك un conseil برك. La porte. انا نهضر معاك يا الشيف. Ah, je n'écoute rien, moi. La porte. يخزر فيا اني نهضر معاه. Oh là là. كريم، كريم، روح نهضر معاك بالراس، روح نهضر معاك، روح نهضر معاك، روح دقيقة نهضر معاك، روح. كريم، على وجهي، الله يسجل. حبيت نعرف حاجه. يا رواح. انا لحد الساعة مانيش فاهم مع شكون ال concurrent تاعي. شاف، قولي لي برك، صارحيني، ما تكذبيش علي. يا ودي، باباه هو sponsor تاع l'émission. Sponsor، بصح واش دخل sponsor في ال con؟ Non، انت واش دخلك اللي يخي ال jury؟ C'est bon، دوكا sans même تاع l'essentiel اخي تدي ال concours، ما على بالكش. لا لا، انا l'essentiel نربح، انا حاب نربح نربح، يعني بقى انا ما نضحكش عليا الغاشي. خليه، هو يحب la pub، l'artiste زعما جايبها شايف. خلاص، صح كريم خويا، صح، هاي. اي اي اي. Allez, on reprend, s'il vous plaît. هيا نعاودو نوليو. S'il vous plaît, on se concentre. هكذا. اه، رحت déjà. ما يهضرش معاه. خلاص، c'est bon، كيما ماهوش existé. ماهوش existé، صح، ماهوش existé. انا existé. تاني دوك نضرب الشاقوره. طحت في labyrinthe monsieur. مشاهدينا، دوكا لحقنا في اخر فقره اللي هي تاع لجنة الحكم باش يقولوا لنا شكون هو احسن شيف اليوم وراح يكون chef des chefs. Ça manque d'originalité. C'est pas bien cuit, le saumon. C'est plutôt il est trop cuit. C'est vraiment fat. Ah oui, ça c'est. اسمحوا لي دقيقة. C'est sérieux واش راكم تقولوا والله يا صح. Heureusement que c'est sérieux. C'est sérieux ولا لا؟ Oui, C'est sûr. OK, c'est bon. سامحوني لا لا, c'est bon, c'est bon, on arrête. S'il vous plaît, on coupe. انا ماشي bon. ما تمسنيش. ما تهدرش معايا. إيه معليش كي ما تهدرش ارواح ارواح كارم. ما تهدرش معايا. كارم انا شمس ارواح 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 ارواح. شوف انا كريم حكمناك بالواعره هاي اللي كريم ثاني complice كامله خليك معاه. complice. انا complice معاه في الواعره. كريم ما زعفتش عليا. ها؟ ومن بعد ومن بعد. كريم شارك معنا في caméra cachée الواعره كل حاجه للشعب الجزائري هكا رمضان. صحة رمضانكم وما تكونوش واعرين في رمضان.